معادل هدوه بالقتل. هما اللي قتلوه. جاوني واحد النهار طبطبوا عليا وكانوا منرفيين، قالوا لي كون ما يجيش راح نقتلوه. بصح الواقع اللي عندنا حنايا تقول بلي راك انت متورطه في الجريمه. خاطيني ما درت والو انا. بعد مثول المشتبه فيها على طاولة التحقيق، أنكرت هذه الأخيرة تورطها في جريمة القتل، وهو ما كان متوقعا منذ البداية. خاطيني ما قتلتوش. الكذب والانكار هنا ما يفيدكش، انت هي اللي قتلتيه. انا اللي قتلته من عمايله. احكي لنا بالتفصيل من البدايه للنهايه كيف قتلتيه. بعد مواجهة زوجة الضحية بالأدلة العلمية والمادية، تراجعت عن تصريحاتها السابقة واعترفت بارتكابها للجريمة. نشك فيه ومن عمايله قاعد يعمل فيها. واحد النهار كنت قاعده نقضي حتى نسمع فيه هدرة في البلكون. زوجة الضحية سردت للمحقق كيف قامت بالتخلص من زوجها والدافع الذي جعلها تقتل زوجها بتلك الطريقة. الو. مساء الخير. ايش راك صعبة لاباس؟ صافا الحمد لله، انت واش عامل؟ والله لاباس الحمد لله. وش قالي اليوم تحيرت عليك خضاع بك ما عيطتي ما والو ما سقسيتي؟ والله والو، اني مع الدار والخدمة كنت عارف كيف ما. يا مليح حسين. وش الدار تاعكم لاباس؟ دارنا صافا الحمد لله. كيفاه؟ مع من قاعد تحكي؟ هي كوبي من نيته هذا ولا واش؟ كيفاه ما من ولكن شفتيني كوبيتي. كيما ما يعيطوليش صحابي انا، ما يعيطوليش ما نقعدش مع الناس، ما يعيطوليش. درك لو صحيبي يعيط لي قال لي باه نتلاقاو. انت كي موسى ياسر يومي عقابي واش قاعد دير وشكون اللي يعيط لك وشكون اللي يبعث لك ميساج. وكي بديتي تقلقيني صح من درك. ديما صحابك. ما يحكيش انا برطبو عليه مداير وانا مدايرو غير عليك. صحابي يعيطوا لي نورمال. وليه تكوبي كي تشوفني؟ كيما درك كوبيت السيده دا معايا قريب نحكي معاه نورمال، بصح وصلت قدامي كوبيت برك. كمل نورمال كي عاد صاحبك ولا خايف. كيما صافي تسمعي واش قاعد نحكي معاه ولا كيفاه. بديتي تخلقيني صح نخرج خير عماك نشم شويه هو خير بعدي معليش خبرك راني نجيبك.